السلام عليكم الناس العزاز الغاليين، الخوت الخواتات، الامهات، الابهات، الوليدات. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا في احسن الظروف، بخير وعلى خير، داخل الوطن وخارج ارض الوطن. ما ننساوش خوتنا الجزائريين، خاوه خاوه بدون عداوه. الناس الزوينين جبتهم طبيعة الحال البلاصة الزوينه. قلت ما يمكنش نمشي ندور نتمشى بوحديتي في هاد الطبيعة وهاد الورود الجامد وما نديكمش معايا، ما يمكنش ما يمكنش. شوفوا الجو كيفاش عامل، يا سلام يا سلام. وعباد الله كلشي كيتمشى، والله العظيم الا كلشي كيتمشى. الجو تيهبل يا سلام. الحال انا مني كنكون كعيا الصراحة الله دائما كنجي لهنايا، كنجي لهنا، هنا كناخذ الراحة ديالي، كناخذ واحد الطاقة الايجابية وعاد كنمشي في حالي للمدرسة. ما نكذبش عليكم طالع عليا الدم، ركبتي كضرني والله العظيم. وما عرفتش صبحت كاعيه هاد الصباح، ايوا قلت ضروري نخرج نتمشى. وانا كنتمشى هنايا وقلت ناخذ لكم واحد فيديو مع هاد الطبيعة وتنتم تمتعوا معايا، تستمتعوا معايا. شوف لالا، شوف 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 لالا على هاد الجو. شوف هانتي الشوافات كلشي كيتمشى، شفتوها؟ اللي ما عندها شيء، ما عندها حتى واحد، كتخرج بوحديتها والله العظيم. دابا راه قبيلة كنت بغيت نشارك معكم سميتو مني مشيت للطبيب مع ما شكيت عليكم، شدتني واحد الكحبه، كنكحب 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 حتى كنحس الروح ديالي هنا تجرحت ليا. مشيت هزيت الدم ودوز ليا، قال لي سير تنغدا عاد جيب جديد تشوف ال résultat، وعيكتب ليا الدواء وقال لي يمكن يخرج ليا الرابوز، يخرج ليا الرابوز. ايوا قلت له صافي ماشي مشكل. صافي رجعت من الدار، فطرت، لبست توضو وصليت جوج ركعات، لبست عليا وجبت يلا. جيت كنلقى باقي الوقت على المدرسة، قلت والله تندوز هنايا لهاد البليصه انا نعمل معكم شي فيديو هنايا. الجو زوين الله يعين، الجو عين يا الباربيكيو عيد الشوي والله العظيم. ايوا صافي، قولوا لي كي دوزتو نتوما البارح ال week-end، داز عندكم نشيطو ماشيطو؟ ايوا نتمنى من الله الامور كلها تكون هي هادي. وكان باقي لي الوقت كنمشي لحاطشت، ولكن التيتو لا ينفع. المشكلة ما نكذبش عليهم والله ما يعجبهم تمشي والله العظيم. سمعوا البطل مبربط كيعيط، ولكن كلشي راه داير هنا بالكاميرا تعيط، اجيو شوفوني، اجيو عمروني وحمروني وجمروني، حتى واحد ما يقرب ليلو. قولوا لي هذا الجو هذا فاش كيفكركم هاد الطبيعة؟ يلا ها هما تما عاوتاني بداو كيعلقوا في الورود ويصغبوا ويعدلوا باش يبقاو يحمقوا عباد الله في الصيف. يا ربي يا ربي يا ربي، الله الا رجعوها واعرة. نقلب لكم الكاميرا ونزومي كنشوف لتو هذا اللقطة. شوفوا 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 على كيفاش رجعوها. ديك الخطرة اين الكرسي اللي كنا جالسين فيه انا وفوزي؟ راه هواي، راه داك الكرسي اللي كنا جالسين فيه، هذا شي هذاك ديالني هنا هذاي. اي يا الطبيعة يا الطبيعة. شوفوا دابا هادو جالسين نشطن هنايا. ما ما كاينش اللي يقول لهم نتوما زكاو ولا وقفوا ولا اش كديروا هنا. كنعرف واحد الفلسطينية مربياهم، يا كنت مشيت عندها واحد النوبة عرضت عليا وعدلت هاد البطة هكايا مع ذيك ورق العنب والروز، وكيطيبوه. عندهم واحد الحفرة في الجارده، واحد خاشين فيها واحد البرمل، وتمايا كيسميتو تمايا كيشدوه عدلاتو في ديك الجميلة وعمرت عليها الصرمه الورق العنب، عملت اللحم والروز وعملت على هذيك الورق العنب وخشوه في ديك الحفره. طبعا على راحته، ولكن ما نكذبش عليكم جا ما تشبعش منه. هاد الوردات كنهديهم لكم من المغرب حتى الجزائر والعالم العربي كامل. الله على ريحه كتحمق. خلعني. شوف شحال كم تم انزل هذا الزبط مع راسو عنده كيعجب الشميشه، كيعجب الشميشه تهواي. المهم غنوقف لكم الفيديو هنايا. قدرت نصور هكا شي حاجة في ال centrum تاع ال centrum رجعوه، والله العظيم ماشي هاد المدينة الا احسن احسن شدناها احسن مدينة ولات في بلجيكا هي هذه. والله العظيم ال centrum رجعوه تيحمق زوين. وما ديك النهار كاع ما دخلت نداخل ما عمقت، بان زوين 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 زوين. المهم غنشارك معكم نتوما واحد شوية قبل ما ندخل المدرسة. يلا جريو عليا قالوا لي سيري الكاسي ولا انا كندخل من المدرسة الوقت اللي بغيت ونخرج الوقت اللي بغيت، عندي الحرية والاستقلال والله العظيم. يلا حباباتي خواتاتي تهلاو في راسكم، من بعد ان شاء الله. عزاز الغاليين، كما شفتوا بديت معاكم الفيديو في ال centrum على حساب البارح، لا يا ربي بديت معاكم في البحيرة وقلت لكم غنمشيو غنشارك معاكم في ال centrum. ساعة كانت الحرارة غلبتني الحرارة وكنت تعطلت شوية على المدرسة، ما كملتش معاكم داك الفيديو، ولكن دابا غنكمل معاكم مع هاد اللبسه الزوينة الرائعة. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد الكسيوات اللي كنوريكم اللي كنشارك معاكم. الصراحة الله الثمن كيكون مناسب، كاين اللي كنشريه من الشين، كاين اللي كنشري هكايا. واحد الصديقة ديالنا كتبيع اللبسات هكا وشريت ما عليها، شريت من عليها وقيله جوج لبسات. الصراحة تشوفوا الكميمات واسعين وفضفضين، وتا هي واسعة كيفاش. انا وليت كنحماق على شي حاجة اللي سميتها واسعة، وليت من ايامي اللي كنت ما خدامه ما ردامه، يعني عرها سميتو كنت كنلبس دائما نفضفض الحاجات الواسعين. ودابا عاوتاني وليت كان عزيزه عليا شي حاجة اللي واسعة هكايا ومفضفضه. لبست مع هذا الزويف هذا déjà كان عندي، اول مرة باش نلبس هذه اللبسه واول مرة باش نشاركها معاكم. الثوب ديالها الصراحة تيحمق، الكسيوه صيفية باردة مبرده، وعندنا واحد الحرارة واحد الحرارة واحد الحرارة ما يمكنش هاد الحرارة اللي عندنا والله العظيم. راه الحمد لله الحمد لله كل حاجة كتجيب الوقيته ديالها. تعرف بحال الوقيته هذه في شهر 5 كيكون عندنا الشتاء والبرد، ولكن هاد العام الصيف صيف كما كنقولوا، الجو مخير. وديال هاد اللبسات هادو وديال هاد الكسيوات هادو الصراحة الله مبردن. كنت غنخليها للمغرب، ولكن قلت دابا عندي واحد rendez-vous، ومن مور ال rendez-vous اللي عندي غنمشي للمدرسة مع كانوا يوريونا واحد يخرجونا باش نتعرفوا على بزاف د الحوايج ديال هذيك الثقافة ديال بلجيكا وداك الشيء. ولكن انا قلت لهم عندي rendez-vous مع 1:30 ما غاديش نقدر. قالت لي الاستاذة صافي غير اجي من مورا ال rendez-vous اجي، غنبقى حنا سالينا حد 2:30. قالت لي وشرب معنا عا قهوة ونجلسوا شوية ونمشيو فحالكم صافي. وقلت ما فيها بس نشارك معكم العزيز الغاليين هذه الكسوة. خلوا لي في التعاليق زعما واش عندي الذوق ولا ما عنديش ولا والله العظيم. وقولوا لي واش كيعجبكم هكا النوعية ديال نوريكم هكا الحويجات وداك الشيء. وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وتهلاو ليا في راسكم. البارح كانت شوية الدردشة وشوية الطبيعة وهذه، واليوم مع عاوتاني مع هاد اللوين هذا ديال الصيف. تهلاو ليا في راسكم، بالسلامة عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.